رضحوا بي. oh shit. لك هلا بالحلو، تعال تعال اديني بوسه. Love you. السلام عليكم شباب، ان شاء الله عليكم على بعض وقدر اقول لكم حلقة جديدة مستقيمة رهيبة. يعني جدا متحمس يا شباب حتى انزل كمان حلقة جديدة من سلسلة جيش المكبسلين يا حبايبي يا قلبي. طبعا قبل ما ابدا المقطع شباب حبيت اقول لكم على فد قناة مال احد اصدقائنا الولد الشباب بعد من قناته صغيرة اللي هو قناة هذا الولد اللي اسمه اي يونكس. طبعا اي يونكس قناته شباب صغيرة بسيطة 3000 مشترك، لكن محتواها اغلبها ماينكرافت. فيريد من عندكم دعم، يريد من عندكم تدخلون على القناة تقولون احنا جايين من جيش المستقيين. اي دواري اي دواري، احنا كم فستق عندنا بالقناة؟ اي دواري كم واحد احنا من اقول الجيش الفستقيين يجون يدعموه، يعني خطيه يعني. فايدكم تدعموه، تعطونا تشتركون بقناته وتروحون على اخر فيديو عنده تكتبوا له جايين من جيش ابو عطوان، نحن جيش الفستقي جيش ابو عطوان، حتى يعرفوا احنا حسنا ايش كبره. لك عمايكم العاد. okay يا شباب خلينا نبدا المقطع مالتنا. طبعا اخر شيء وصلنا الى هذه المرحلة، هذول المعفنين اللي جايفين يراد لهم نستعمل معاهم اسلوب فوستوك. هسه ندزلهم القرون. القرون في كل مكان. ولا اقول لكم يلا خلينا نشوف ايش راح يصير. هاي الحرب قائمة. شنو هذول وقعوا؟ سالمين سالمين، الله يطيح حظكم. طين. ما صار فيهم لقبر ربكم اتليه. لا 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 ما ادري شلون جيت. لك انا بالقرن، لك انا بالقرن، بعد يضربه بالدرع. بي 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 ما يدري القرن فين يجي. بي لا ما على قرون، ما على قرون. لا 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 بقى اخر واحد. رضحوا بي. oh shit. لك هلا بالحلو، تعال تعال اديني بوسه. Love you. شوف باعد الروعين. لك هلا، لك هلا مقصوده، لك هلا مقصوده، لك ما عندي حوشكه، لك هلا، لك اربعة، لك خماسي، لك جلد مدار. انطوا اثنين headshot بقطيمة قلبه. اي لك هلا، اي بعد اخوك زرب ابو بكر بس بعده يشتغل. oh shit فزنا، لك فزنا. هسه حيروح لهم فان دام، فان دام قوس قزح. لك هلا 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 باع، لك هلا ياب، لك هلا ياب، هلا ياب، هلا ياب، لك هلا، لك ورده، لك انت شنو خرافي، لك باع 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 يضرب بطلات، لك ورده، لك انت خرافي عليك يا كلب. oh shit سحلنا والله. لا وش ماله كل مالتهم ال aim غلط، ال aim هم غلط، لك يبكم غلط، فضحتونا. okay والله بقوا ثلاثة، دبروها ولا لا؟ شكلكم ما دبروها والله. هذا حينعلس. اي قتل واحد، لك بقى اثنين، بقوا ثلاثة، بقوا عندنا بس اثنين. اي اضربها. اي لك وردة. اي لا عبد واحد، طهرة طهرة طهرة. لا ايش بقى بس واحد هنا، بقى بس واحد. او بقوا اثنين عندي، بقوا اثنين. شرفك ارجع headshot بي. بقى بس واحد، كتلة طب الجنة. يلا كتلة كتلة. لك ايه، لك ايه، بقى بس واحد عندي. ابوسك ابوسك عليك. اريد ابو توثيه، ابو قرون، القرون تتقدم. يلا اربي. لا يا طيحان الحظ، لك ليش فضحتنا؟ لا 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 لا. اي والله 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 طقه، والله سكة سكة ولك. اي لك هذا اي قرن، ضربه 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 طبت قلبه. هذا الاخ افتر من ورا، افتر. oh shit oh لك والله بطل، لك والله بطل. توكلوا بالله، توكلوا انتوا الحطب. يلا عيني طهروهم طهروهم لا تطهرون. يلا استعمل استعمل ال archer. وين ال archer مالتكم؟ لك ال archer. اي هلا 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 هلا. لا لا اي فاتت من يمي. اويلي جاي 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 جاي. لك هذا ما يجي، لا حول احول. oh shit طق واحد، لك طق واحد. يلا وضعنا جيد، وضعنا جيد. ايه. جيد جيد جيد. بقى بس ابو الدجاج. ايه طار ابو الدجاج. لك لو بو هذاك ابو الدرع سوى. لك بو علوتي بو بابا. وطو وحده ببغداد، او وحده ببغداد هذا. اوه مو قلت لكم الا ببغداد. يلا يما راميا بالنعل. راميا بالنعل، راميا بالنعل. لا مو ذولا، مو ذولا. اخليكم شنو؟ اخليكم ذولا جوائل شو يسمونه عم تلتهون بيهم. لا لك مو هيك. واحد هناك، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا. لكان شنو ماسوني؟ على اخذت سالفة على الدبة. ارمي عافية، ارمي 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 ارمي. بطل لك، بطل بطل بطل. oh shit oh shit، لاصد لاصد لاصد. يلا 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 ارموا هذا يمكم عافية. لك بطل، لك بطل. هذا يمكم ارموه، ارميه ارمي. oh shit طب من نصنا. لا مو خوش شغله هاي. لا فايزين فايزين. لك عمي التدهير انه تاريخنا نحن. هجوم ايها الجيش الفستقي، نريدكم تقومون بتطهيرهم تطهيرا تطهورا، بحيث لا يستطيع اي مطهر منهم ان يتطهر بعد تطهيره. يلا اشتغلوا. هذا ابو الاكس مربع. اي ركره ركره بخشمه بخشمه بخشمه. اي عافية. اي بخشمه. اي خوي اخوي خوي. لك مو تضرب صاحبك يا طيب يا قاطرن. كذا صاحبه كذا صاحبه يا الله كذا صاحبه. اي بعد اثنين. كتلة كتلة بغى هذا كتلة. عافية عافية. لك هيك اريدك. فساتقة الفساتق. والله خلينا نشوف ايش قد وصلنا. احنا كنا بس جيد. okay شباب وصلنا لهذه الحلقة شباب، ان شاء الله عجبتكم. كان معكم على محطة، واذا حابين حلقة لو اذا بتوصل على 200,000 انزل لكم حلقة لو. مع السلامة، bye bye.